ولا 3 نقاط من اصل 15 نقطه. راني فاهم، انا جاوبتك، انت بالك ما فهمتش. لا لا، بالك ما فهمتش. ما استغفر الله، راك ما في بالي ما تفهمش العربية ولا نهضر لك بلا. ايه لا، ايه اي والله. معليش، les objectifs تاع staff technique actuel؟ يا وراش راح نديروا محادثة معك انت يا ولا هذا؟ انا فاهمتك، انا فاهم. اسمح لي، راك انت نشوفوا اتحاد العاصمه. انت راك تدي الاخبار ولا راك تناصر؟ لا لا، راك تناصر، راك لا راك فترة صعبة جدا. رانا عارفينها والله انا معليش، قول لي انت الحلول، تشوف. انت مدرب. إيه، هذاك شفت كيفاش انت هذا. les objectifs بعد الخسارة تاع اليوم تاع staff technique؟ مش كي تعرضني في الحصة تاعك كنا نقول لك. لا لا، نجي نقول لك. ايه طبعا، هذا قلت انه الوضعية اللي رانا فيها ما هيش عجبتنا، وما تعجبش الادارة وما تعجبش الانصار، c'est tout à fait normal. وهذه الواقع الواحد ما يهربش منه، ولكن انا نقول ها هم هنا حذرنا، ها واش راح يصرالنا. هذا هو الشيء اللي لازم الناس تصبر عليه، لازم الناس تصبر عليه وتوقف. هذا ما كان، هذا ما كان.